بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك عليم الحكيم. إخوان، مرحبا بكم في تتمة فورماسيون إلكتروميكانيك سيستم أوتوماتيزي، وعلى وجه الخصوص الإلكترونيك دو بوسونس، وبالضبط في إكزيرسيس نيميرو 4. دونك من بعد ما خدمنا 3 إكزيرسيس تعرفنا مزيان التيريستور و لي ريلاسيون دو كالكول، دابا غنشوفو واحد الكومبوزون جديد اللي هو ترياك. دونك شنو هو الترياك، كيفاش كيخدم، شنو هو البرينسيپ دو فونكسيونمون ديالو، شنو هو لوغو ديالو. هاد الاسئله غادي تبادر بالذهن ديالكم، اللي غادي يتم الاجابه ديالها في هاد الفيديو هذا ان شاء الله. دونك بالنسبه للترياك، شنو هو الترياك؟ الترياك سي ان كومبوزون الكترونيك كي كونستيتوي دو تيريستور اون بارال. كيف ما كتشوفوا ان الترياك بحال هو هذا، عندنا واحد التيريستور، الكاشيت ديالو، الانود ديالو، ها الكاثود ديالو. التيريستور الثاني فوالا كيكون الانود ديال الاول مشى مع الكاثود ديال الثاني، والكاثود ديال الثاني مشى مع الانود ديال الكاثود ديال الاول مشى مع الانود ديال الثاني. فوالا غنديرو A1 A2، وكذلك الكاشيت كيكونوا مشانتين عندو كاشيت. اذا هاد الكاشيت هو هذا، يعني هو الكاشيت ديال الاول مع الكاشيت ديال الثاني. وبالنسبه هذا راه هو الانود مع الكاثود، وهذا الانود مع الكاثود. دونك تيكون تا هو عنده 3 بورن A1 A2 الكاشيت. هذا هو الترياك، كيتكون ليا من دو تيريستور اون باراليل. شنو هو الدور ديالو؟ الدور ديالو هو كيدير لنا الكراداتور. شنو هو الكراداتور؟ الكراداتور هو كنكونفيرتيسيو السينيال من الالتيرناتيف لالتيرناتيف. دونك شنو هو بعدا لي تيب ديال الكونفيرتيسور؟ لي تيب ديال الكونفيرتيسور كاينين 4. كاين رودريسور اللي كنبغيو ننتقلوا من الكونتينيو لالتيرناتيف، كاين الكراداتور اللي كنخدموا فيه دابا من الالتيرناتيف لالتيرناتيف، وكاين الهاشور من الكونتينيو للكونتينيو، وكاين لونديلور من الالتيرناتيف للكونتينيو. دونك دابا حنا كنخدموا في الكراداتور، سافو دير كنكونفيرتي السينيال من الالتيرناتيف لالتيرناتيف. وباش كنكونفيرتي السينيال خاصني واحد الكومبوزون الكترونيك اللي هو ترياك. دونك هاد لوبيراسيون كيدير ليا هاد الكومبوزون هذا اللي هو سميتو ترياك. دونك ترياك كومبوزون الكترونيك كي كونستيتيي دو تيريستور اون باراليل انفيرسي. قلنا لو رول ديالو كيدير لنا الكراداتور. دونك راهو فاهم مفهوم مزيان دابا هاد الكومبوزون. تري بيان. دونك كيفاش هما لي غولاسيون ديال الكالكي ديالو؟ لي غولاسيون ديال الكالكي ديالو سي لو ميم ديال التيريستور، غير التيريستور كان عندنا كومبوزون واحد كنا كنخدمو سامبل التيرنونس في حاله الا كانوا جوج هذا كنديرو دوبل التيرنونس. اما هو راه في حد ذاته كنخدمو دوبل التيرنونس حقاش هو فيه جوج ديال التيريستور اون باراليل. دونك دائما هو كنخدم بلو غولاسيون ديال دوبل التيرنونس ماشي ديال سامبل التيرنونس. هادشي غنشوفوه مزيان في التمارين. دونك غادي نتعرفوا على المونتاج، ابري غادي نشوفوا لي كيسيون. بالنسبه للمونتاج عندنا ترياك، عندنا ريزيستونس، وعندنا ريزيستونس فاريابل، واحد كوندونساتور، وعندنا واحد الليد اللي هي البويسون زيرو عطينا 500 واط، وعطينا طونسيون 220، وعطينا فريكونس 50 هرتز. دونك بور ان اونغل d'amorçage alpha كتساوي 45 degrés. Calculez. Première question. Le courant efficace circulant dans la charge. Le courant efficace circulant dans la charge. شحال الكورون efficace؟ بالنسبة ل P, avec la tension instantanée appliquée aux bornes A2 et A1 au moment de l'amorçage. هذا السؤال جاوبنا عليه في الفيديو اللي فات. بحال قال لك طونسيون انوديك سي لو ميم، يعني هو طونسيون ماكسيمال فوا سينيس الفا. الفا راه كاينه، طونسيون ماكسيمال غنجبدوه في السؤال الاول. بي قال لك لا بويسونس كونسومي بار لا شارج. نشوفوا السؤال الاول. لو كورون افيكاس سيركولون دون لا شارج. نبغي يو افيكاس ايكال كول. دونك شحال عندنا بدا اي ماكس او ماكس ايكال كوا؟ ايكال يو افيكاس فوا راسين دو. قلنا الجينيراتور التيرناتيف دائما كيخرج لنا لاليمونطاسيون اي افيكاس. تري بيان. دونك اي افيكاس هي 220 فوا راسين دو ايكال 311 فولت. تري بيان. هذه الطونسيون ماكسيمال. بالنسبه طونسيون اي افيكاس ايكال كوا؟ قلنا بالنسبه للترياك هو في حد ذاته راه دوبل التيرنونس حقاش فيه دو تيريستور انفيرسي اون باراليل. اذا اللي هو اي ماكس سور راسين 2 فوا 1 موان الفا اللي هي 45 على بي اللي هي 180 زائد سينيس ديال 2 الفا اللي هي 90 على
2P. 2 fois 3,14. Donc on a l'application, on va dire chauffe-eau, E efficace égale quoi? On a au max, il y a 311 sur racine 2 fois racine 1 moins 45 sur 180 plus sinus 90 sur 2P égale quoi? Égale 209,68. تقريبا هي 210 فولت. هذه هي la tension efficace. Très bien. Donc من بعد ما خرج tension efficace, le courant égale quoi? I efficace اللي درت الوضوم هي E efficace sur R. ياك واضح. غتقول لي باش نحسبو كورون افيكاس طونسيون افيكاس هو حسبناه، ولكن ار فين كاينه؟ ار من غادي نجيبوها؟ ما عندناش في لي دوني. حنا عطينا غير طونسيون افيكاس، عطينا الفريكونس وعطينا لونغل دامورساج. بالنسبه لا فالور ديال ريزيستونس ما كايناش. تري بيان. دونك هاد السؤال اغلبيه اللي تعطوهم في الامتحانات ما عرفوش ليه وكلشي ليهم مشى ليهم خطا. بالنسبه للبويسونس حنا كنعرفوا بان بي ايكال اي او كاري اي افيكاس او كاري سور ار. ياك هما اي افيكاس عندنا اللي هي 210 لقيناها، وبالنسبه لابويسونس راها عندنا كتساوي 500 واط. دونك منا غنجبدو ار. اذا ار ايكال كوا؟ ايكال اي افيكاس كاري سور بي. اي افيكاس قلنا هي 210 كاري سور بي اللي هي 500. دونك ايكال كوا؟ اون ا 210 كاري سور 500. إذا R كتساوي ليا 88 88,2 واط أوم باردون. لونيتي ديال ريزيستونس هي الأوم. إذا 88.2 أوم. دابا غادي نرجع نعوض. بالنسبة لإفيكاس قلنا هو لا طونسيون إفيكاس سور R. طونسيون إفيكاس هو 210 سور R اللي هو 88.2. دونك 210 سور دونك تساوي ليا 2.38 2,38 امبير. هذا هو لو كورون افيكاس. دونك هذا راه سؤال مهم بزاف وتعطى بزاف ليكزام فان باساج، والدراري اللي خدمت معاهم راه قال لك هذا ما عرفناش ليه. المهم بالنسبه للبياج ديال هاد ليكزارسيس راه كان فهاد اللعيبه هادي فهاد ديال البويسونس، يعني باش قال لكم لا فالور ديال ريستونس ما كاينش دونك لي دوني راهم ناقصين. لا راهم ما ناقصينش. ان فوا غاتابليكي هاد الرولاسيون هادي غتجبد لا فالور ديال ريستونس وغاتابليكي لو كورون افيكاس ديالك. Donc on passe à la question P. P est la tension instantanée appliquée aux bornes A2 et A1 au moment de l'amorçage. قلنا هذا هو التنسيون انوديك. إذا tension anodique égale quoi؟ هو I max fois sinus ديال ألفا. I max هو 311 fois sinus ديال ألفا اللي هي 45. égale quoi؟ 311 sinus ديال 45. Donc égale 219,91 volts. C'est la question P. La question C. La puissance consommée par la charge. La puissance consommée. بالنسبة للتيرستور قلنا هو ديال الدوبل التيرنونس. دونك يساوي puissance totale و 1 moins alpha sur P plus sinus de alpha sur 2P. وغادي نعوض. بالنسبة للبويسونس شحال عندي؟ ديجا عطينا لي اللي هي 500 واط. 1 moins alpha اللي هي 45 sur P اللي هي 180 plus sinus ديال 45 fois 2 اللي هي 90 sur 2P. دونك دائما ملي كيعطيوك هاد اللعيبه سواء كانت في الغاسين ولا بحال ماكا، هاد بي راه كناخدها بالدوغري وهنايا كناخدها بالراديان. واش انا عندي سينيس هنا لا واضح. دونك ندير لابليكاسيون نيميريك. اون 500 fois 1 moins 45 sur 180
plus sinus 90 sur 2p. Donc égal 454,57 watts. C'est la puissance consommée. دونك نتمنى التمرين يكون واضح. ولكي لا أطيل عليكم نتوقف عند هذا الحد لكم فيما بعد، وإلى ذلك الحين أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.